جدو. ها جدو. اجوا عليك زلم يردونك بالقعده مال بيت هاشم. هي يوميا يقول لهم خلي ياجرونها، راح التور كله. جا التور احسن لو القعدة احسن؟ يابا التور احسن، هذا ايش يطون؟ عالي يطون مقطع. يروح معاه طاوقة جكسارة بالباب. فوق المي هاي يقول. يلا جدة سنتانيني. روح قل لهم ماي ماي يقول. شلون ماتي؟ ماي. غير انت الكبير مالهم. روح الطيور مالته كلها ولا ترضى من عندي. روح قل لهم ماي. يوميا انا قاعدة لو دجاجه لو هايشه لو مطي ميت، وتعال افصل ويا الفصل وود الفصل. شيل عم ايش طلعت هذا؟ شو بطلوا يكفونا من هاي السوالف؟ اقول لك هالكار راح ينزل عليه.